انا ما اعرف الصان ده قاصد شنو يعني الزول قال لك ذبابة بس يا man، ضبانه يعني، وقاصد ضبانه. قال لك ضبانه بس كده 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 كده، ما اعرف لك كيف الزول ده حرق البيت يا man، تش البيت، تش الكاور كله هذه بموضوع ذبابة بس يعني. تخيل يعني، انا ما اعرف زول كان يعني داق drugs. What? Bro, what are you talking about, man? داق شارب weed، الحاصل له شنو الله يعلم. يعني معقول زول نصيح كده يعني دبانة بطرد له دبانة، يحاول يحرق دبانة لحد ما يوصل المرحلة بتاع يحرق بيته. ايوه، فهمت عليك. اقسم بالله والله 26 ده ذاته بقى فيه جلنتيات كده ذاته، بس ربنا يلزمنا الصبر، بس تعيش كتير تشوف كتير.